حدا اخذ من جيبة بنطلوني مصاري؟ لا لا مو انا. انت اخذتي من جيبة بنطلوني شيء؟ لا طبعا اكيد مو انا، انا لما بدي اخذ منك بخبرك. لكان وين راحت المصاري؟ ها؟ المصاري ما بتمشي لحالها، بتكون هون بتكون هون، طول بالك. قديش ضاع منك مصاري؟ كنت حاط بجيبتي 2000 ليرة. والله مبلغ. امي كأنك مشترية اواعي جديدة، من وين المصاري؟ اعترفي. كنت مخبية مصاري معي، لا تتهور بأسئلتك. لا قلت لحالي بلكي من ال2000 يلي ضاعوا. ريح حالك، لا مو من ال2000. بعدين تعال هون، كأنك مشتري لابتوب جديد، من وين المصاري؟ دينت مصاري من صاحبي، اطمني مو من ال2000. بس كأنه انت مشترية مكنسة كهربائية جديدة، من وين المصاري؟ يخرب بيت اسنانك، هي اشتريتها بالتقسيط على تابي. بس كأنك انت مشتري بوط جديد، من وين المصاري؟ لا لا هدية من صاحبي. بس كأنه انت مشترية طباخة رز جديدة، من وين المصاري؟ اعترفي. هاي من خالتك ملوخية. بس انت كأنك مشتري ساعة ذكية جديدة، من وين المصاري؟ اعترف ابوك بيسامحك. لا والله مو من ال2000، هاي لقيتها بالشارع. انت كأنه اشتريتي سماعات جديدة، من وين المصاري؟ اعترفي. لعمى على هالنسوة، اتذكرت عطيت ال2000 ليرة لبياع الغاز.